بعد ما كان الغرام مروى حكاياته وما أجملها مثل رمشة عين أو همسة كلام لو صدت باثنين لو صدت باثنين بيقولوا هلا الألف محمود رح يعرف ينام والألف سونا رح يزيد حلق أنت يا سونا أنت يا سونا يا ولد تهدني من اللسان لزهر حلاكي رب الشمال الذلك بيلحني ورب الغرام بيطلب رضاكي قولوا معي واليوم يا محمود رايك الميالي ولد الذين بعزك علامي ابن صيدا انت ابن صيدا انت ابن احلى بلاد رمز الرجولة انت عنوان الشهامة وهيك الباحة حيبقى هيك الباحة حيبقى وجود الاهل والاحباب وتبقى لما الحنوني دعوتها تزرع على البيت دعوة كبيرة رح بتدوم وأكثر وأكثر ما رح تيجي بتقول معقول مش معقول والمعقول الفرحة حقيقة عمر بالعقل الذكي الفرحة حياة والسر مضمون الحكي بسلوبنا وعدوبنا وقلوبنا لما الفرح بيعيش بيموت البكي Yeah.
Thank you.